صباح الفل. صباحيات. معلش اتأخرت عليكم بقالي فترة طويلة في فقرة صباحيات، عشان بحب دايما لما اجي ابدأ معاكم في الفقرة دي بالذات يبقى في مواضيع مهمة، مش كلام على الفاضي. المرة دي كنت عايز اتكلم معاكم في ظاهرة بدأت تبقى باينة جدا جدا جدا، ظاهرة الطلاق. ومش هتكلم المرة دي على كل انواع الطلاقات، يعني انا عايز اتكلم على ظاهرة بدأت تبان، اللي هي الطلاق المبكر جدا جدا. تبص تلاقي الزوج والزوجة اتجوزوا، يا دوبك هوبا شهر ولا شهرين الزوجة بقت حامل، خلفت، بعد الخلفة بحاجة بسيطة تبص تلاقي طلاق، وأصل مش نافعين ومعرفش ايه والكلام ده كله. فبقت ظاهرة غريبة جدا جدا، وبقت مخيفة. تمام. والمشكلة ان الموضوع ده كمان انا يعني شايفه ودايسه حواليا في المجتمع، وناس اعرفهم شخصيا كتير جدا بنفس الطريقة دي. تبص تلاقي يا عيني لسه العيل لسه جاي ما كملش حتى سنة في الدنيا، وابوه وامه منفصلين. انا بتكلم على الظاهرة دي دلوقتي. في ظواهر كتير في الطلاق انا لازم اتكلم فيها، بس انا عايز اتكلم في دي دلوقتي. انا عايز بس اقول حاجة. يا جماعة، هيجي والمشكلة في حاجة تانية ان تلاقي الاب والام بيقولك احنا واخدين عن بعض عن حب، وبقالهم فترة طويلة يعرفوا بعض، فترة طويلة عارفين بعض، وتلاقي فجأة في طلاق. تيجي تبص، طب ايه يا جماعة، ايه السبب؟ اصل ما اعرفش ايه. طبعا لازم هتلاقي اسباب، مشاكل في الشخصية، خناقات، الكلام ده كله. يا جماعة انا عايز اقول نصيحة للناس دي، وخاصة المقبلين على الجواز. هبدأ على المقبلين على الجواز، وبعد كده اكمل للناس اللي في الوضع ده نفسه. اول حاجة بالنسبة للناس اللي في المقبلين على الجواز، بص يا ابني وبص يا بنتي، ما تخلفوش اول سنة ولا سنتين، ما تخلفوش اول سنة ولا سنتين، علشان الظاهرة دي بتحصل دايما بعد اول سنة جواز وبعد اول خلفة، بحيث لا قدر الله ما حصلش نصيب، ما تلبسش نفسك كارثة في عيل طالع للدنيا من غير اب ومن غير ام. ما تلبسش نفسك بطفل تطلعه يتظلم، ابوه وامه منفصلين ما كملوش سنة جواز، تدرسوا بعض الاول، لا قدر الله ما حصلش نصيب، الخسائر هتبقى قليلة. طبعا في خسائر بس هتبقى قليلة جدا. فكرة ان انت عايز تتجوز بعد كده ما عندكش مشكلة، فكرة ان انت عايزة تتجوزي بعد كده هيبقى الدنيا اقل. فكرة ان في طفل في رقبتك مش موجودة هتفرق كتير معاك. فانا بنصح اي اتنين عاوزين في الوقت الحالي اللي احنا فيه عايزين يتجوزوا، يصبروا سنتين او سنة على حسب انت بالنسبة لك الدنيا ماشية ازاي، بس مش اقل من سنة. تمام. بالنسبة بقى اللي هم خلفوا وفي مشاكل، حرام عليكم الاطفال. انا الظاهرة اللي انا بتكلم فيها، بلاقي طفل عنده سنة وفجأة الطلاق حصل. والرسالة دي انا عايز اوجهها، خلاص انا اتكلمت ان المشاكل ممكن تبقى من الطرفين، انا بوجه بقى الرسالة دي للراجل. يا جماعة ربنا جعل العصمة في ايد الراجل عشان العقل، لازم انت بتكون عاقل ورزين، وانت اكتر من الست في النقطة دي. تمام. في نقطة تانية عايز اقولها لك. انت دلوقتي لسه متجوز، تقول مش هي دي البنت اللي انا حبيتها قبل الجواز واتغيرت وظهرت على حقيقتها ومعرفش ايه، ونفس الكلام البنت. يا جماعة ممكن لو انتوا عندكم طفل تأجلوا قرار الطلاق مهما كانت المشاكل لمدة 6-7 سنين. هتقولي مش هتحمل، لا اتحمل. ليه بقى؟
بص، انت لما بتيجي بتخطب انت ما دخلتش، انت عايش لاول مرحله خطوبه او قبل حتى الخطوبه كمان، بتبقى مشاعركم وحياتكم والتزاماتكم مختلفه. تمام؟ ده اقول لك ده كده في الارتباط. تيجي تدخل في الخطوبه الدنيا بتختلف، التزاماتك ونظرتك للبنت بتختلف. ده طبيعي، ده طبيعي. ليه؟ انت دخلت في مرحله فيها التزامات عليك، في فكره ان انت مش يعني مش فكره حب بس ونزول وخروج وحاجه ساعه بتديها لها وخلاص. لا، في اولويات، والبنت دي نفسها بتبقى مضغوطه لو انت اتاخرت، فطبيعي ان انت بيبقى عليك التزامات وعايز تخلصها. دخلت في مرحله الجواز والخلفه البدري. تمام؟ ايه اللي بيحصل؟ البنت انتوا بتجيلكوا فضه من الحياه بقى الزوجيه الجديده. ايه ده؟ انت بالنسبه لك بتبدا تلاقي مراتك يا عيني بدات اولا تتاثر نفسيا بالوضع الجديد. هي كل واحد فيكم فاكر ان الجواز هو نهايه المطاف الجميل السعيد، وهنخرج ونتفسح ومعرفش ايه والكلام ده كله. تبدا الدنيا تختلف، في حمل، في ولاده، في متابعه حمل، حاجات انت بقى كشاب ما عشتهاش قبل كده، اللي هو المفروض تروح بقى مع مراتك وفي مواعيد والكلام ده كله، وان انت المفروض تبقى ملتزم وتخلي بالك منها وتراعي مشاعرها. هرمونات جديده بالنسبه لمراتك ما تحاسبهاش عليها. تمام؟ الست تبقى بالنسبه لها برضو خضه، مرحله جديده في حياتها هي مش عارفاها ولا فاهماها لسه، ده ايه؟ تمام؟ وهعيشها ازاي وهبقى ملتزمه فيها ازاي. فلازم نخلي بالنا ان كل حاجه فينا بتتغير. انت بعد ما كانت حياتك ليها وضع مستقر واتعودت عليه، الدنيا بتبقى حياه جديده على الكل، عليك وعليها هي كمان. تمام؟ لازم تهدوا لحد وتستوعبوا بعض كويس في المرحله دي لحد ما الدنيا تعدي. تمام؟ فبلاش ان يبقى في استعجال في الحكم كل واحد على التاني. هتقولي طب ليه 5-6 سنين او 6-7 سنين كمان؟ اولا انت هيبدأ الطفل ده ياخد مراتك شوية منك، ياخد من هرموناتها، ياخد من طبعها. هتلاقيها هي مضغوطة. تمام؟ فهتلاقي مراتك غصب عنها هي بدأت تبقى عصبية، بدأت هي وقتها كله مش ليك. الرضاعة، التعب، اصلا كل فيتامينات الست في فترة الحمل والرضاعة والكلام ده كله من اول حمل بتتدمر. فخلي بالك ما تحاسبش مراتك على اي حاجة في الفترة دي. انت لان هي اتحولت من بنت لأم، وده مش سهل عليها ولا حتى على الست اللي خلفت كذا عيل خلاص وبدأت تفوق للدنيا. هرموناتها ضايعة، الرضاعة بتاخد منها، بتمر بمراحل صعبة وسريعة، وحط فوق سريعة دي 100 خط. حياتها ما بتستقرش لحد ما العيل ده يبدأ يعتمد على نفسه 6-7 سنين. بتبدأ هي تفوق لنفسها، فما تحاسبهاش، بالعكس لازم انت تكون سبورت ليها، لازم انت تكون اكبر سند ليها، مش تسيبها في اللي هي فيه. طيب اتكلمنا عن النقطة دي. النقطة التانية، انت دلوقتي بتقول خدت قرار الطلاق ومعاك عيل، واعرف بقى شخص كمان بعد قرار الطلاق بسنة ولا سنتين يقول لك ايه انا رايح اتجوز. انت والانيل والاضل يقول لك ايه؟ لا هتاخد مني الشقة، هتسرقني. انت عايز يا ابن الحلال تكون انت اقل الخسائر والباقي هو اللي يتحمل خسارتك؟ هتقول لي ازاي؟ انت دلوقتي لما تيجي تطلق، انت في عيل في رقبتك انت مسؤول عنه، تمام؟ عن وجودك في حياته. انت اللي جبته في الدنيا وتسرعت اللي انت جبته في الدنيا. شيل مسؤوليتك، شيل مسؤولية البطيخة لو طلعت حمراء او طلعت قرعة، انت اللي تشيلها. انت لما تسيبه وتروح تتجوز وتتسرع، حتى لو طلقت بقى، عندنا بنتكلم فيها طلاق، اصبر، ما تفكرش في اي علاقة على الاقل
4 سنين، تمام؟ وسيب الشقة لمراتك وابنها او بنتها، لان في الاخر الشقة دي من حق بنتك اللي انت رميتها. انت بنتك خلاص هي مش موجودة في حضنك، على الاقل سيبها تعيش في مكان كويس. يكفي انها هتفتقدك، هتفتقد ان كل يوم يجي باباها من الشغل تفتح له كده دراعاتها وفرحانة انه جاي، او الابن. انت متخيل انت بتعمل ايه؟ على الاقل يا اخي سيب لها الشقة تعيش فيها، ده حقها. والام الحاضنة اللي عمرها ما هتعرف تتجوز، تمام؟ انت بس اللي في الاخر اقل خسائر هتقع عليك انت. الست دي اتدمرت. اول حاجه في المجتمع ان ست مطلقه، احنا فاهمين المجتمع للاسف المريض بيتبص لها ازاي، تمام؟ تعالى بقى كمان ان هي مستحيل تتجوز، لان انت عارف ان هي عارفه ان هي لو اتجوزت ابنها هيضيع منها. انت هتاخده بحجه الحضانه، لان البنت هتتجه ليه لباباها ما دام اتجوزت واحد تاني، الا في حاله وجود الام بيروح ساعتها الحضانه الام. بس معلش يعني مفيش ست كبيره هتتربي عيل يعني، فبالتالي هتروح ليك انت. فهي خايفه طبعا ان ابنها يضيع منها، فبناء عليه الست دي مستقبلها كله ضاع جواز وتعرضت لمشاكل، وهي اللي شالت مسؤوليه العيل لوحدها. وانت اخرك تيجي تقول ايه؟ اصل ما بتورينيش الولد، اصل مخبيه عني الولد. سيبها في ظروفها، انت دمرتها. اما انت بالنسبه لك ان شاء الله توصل ل 45 سنه هتتجوز، اما هي حياتها اتدمرت والعيل اتدمر لما يروح بعد كده. تعالى بقى نروح بقى لقصه العيل. احنا اتكلمنا دلوقتي على الست اللي اتدمرت، تمام؟ ولازم تراعي ده وتسيب لها شقه تربي فيها ابنك او بنتك، تربي بنتك او ابنك فيها، تمام؟ يبقى تسيب لها الشقه، لان دي حقها ان هي تربي ابنك فيها. ولا انت عايز يطلع ابنك محروم؟ فيا ريت نراعي ربنا في الموضوع ده. تعالى بقى نروح للعيل. انت دلوقتي العيل ده اللي انت قررت فجأة ترميه وتقول اروح اتجوز وابني حياة تانية جديدة على نظافة بعد سنة ولا سنتين ولا 3 سنين، تمام؟ انت متخيل الوضع بعد كده؟ لازم تحسب كل حاجة. هتيجي تتجوز وتخلف عيل تاني، وبعد كده تيجي تقول ايه؟ انا لازم اعرفهم على بعض عشان دول اخوات ويحبوا بعض. يجي يا عيني ابنك الاولاني او بنتك تتعرف وتشوف الاب اللي عايش مع اخويا التاني اللي هو اخده مني، تمام؟ وهتحس بعد كده بظلم. اشمعنى انا ابويا عمل فيا كده؟ ويبص وتيجي تتكلم معاه قدامه، لا بصي يا حبيبتي، بصي احنا ايه، مش عارف هنلعب بعد كده. هو وانت مروح شايفك بقى وانت واخده، تمام؟ والتاني قاعد معاك، وانت بقى موصل ابنك الاولاني البيت رايح لطليقتك، وابنك بقى مروح معاه. مشاعر ابنك هتبقى ايه او بنتك وهي شايفه ان في طفل تاني؟ هو كل عايز منك ايه؟ العيل اهتمام ووجودك جنبه، تمام؟ لما يجي يدخل المدرسه ويبص عيل مضايقه ولا اي حاجه ولا الكلام ده كله، او بلاش عيل مضايقه، مروح يقول لك انا بابا جاب لي امبارح كذا، بابا عمل معايا كذا، بابا كان اخدنا ودانا كذا. انت متخيل مشاعر ابنك بقى هو ساعتها في وسطهم هيبقى عامل ازاي؟ انت بتدمره. ابنك مهما كان هيكرهك، لو انت بعيد عن مامته وبعيد عنه هيبقى بالنسبه له انت يعني الدنيا والاخره انت دمرتها له. هيفضل عمره كله ما ينساش، هيبقى حاسس ان هو في وضع مختلف عن كل الاطفال. فحرام عليك، بص لابنك. وفي الاخر انت عملت ايه؟ شيلت ابنك الطفل الصغير غلطتك في الاختيار. لا، ما تشيلش ابنك تمن اختيارك. اخترت غلط تكمل وتتحمل انت، يفضل متحمل هو طول احلى سنين حياته وطفولته لحد ما يتجوز تمن غلطتك، وانت بقى تروح تعيش حياتك وتتجوز؟ لا، ادي لنفسك فرصة بعد الطلاق 4 5 سنين 6 سنين، يمكن الامور ترجع لمجاريها وترجع لابنك وتعيش في وسط مامته وسط اهله.
ليه هتقول لي 6 سنين يكون الولد الطفل بدأ ينضج شوية ويعتمد على نفسه، مشاعرك ممكن تختلف، يقول لا ارجع. مامته حتى لو هي انت مش فارق معاها، هتفرق معاها لما تشوف بنتها ولا ابنها بدأ يكبر 6 7 سنين، يقول لك لا انا محتاجة الاب، محتاجة وجوده عشان نربيه سوا. فياريت نركز في النقط دي كويس قوي. اخطأت في الاختيار، ما تحملوش ابنكم ثمن خطأكم انتوا في الاخر. طبعا الزوجة بعد الابن هي بتتضرر، اخر حد بيتضرر هو الاب. طبعا في ضرر بس بالاب، لان هو في الاخر ممكن يعيش حياته او على الاقل يعيش مع نفسه. انت في الاخر شايل ايه؟ بتحمل ابنك ثمن اختيارك، حرام عليك. ليه هو يتحمل ثمن اختيارك الغلط وانت في الاخر تروح تبعد عن كل الضغط العصبي والنفسي عليك وتشيله لابنك؟ تشيل ابنك كل حاجه. الولد يكبر ممكن في عقد نفسيه، ممكن ما تعرفش بعد كده اللي هيتعرض له. يا ريت كرجاله، وانا بكلمكم كرجاله، نبقى رجاله، ولما نتجوز نتحمل المسؤوليه. وربنا لما جعل العصمه في ايدك جعل ده عشان انت ربنا حاطط فيك العقل والتصرف السليم، وان انت مش اي حاجه هتروح تطلق. اما لما تعمل كده يبقى انت بني ادم غير مسؤول. اوعى تطلق عشان خاطر والدتك خليتك تطلق او حطتك في مقارنه ما بينك وبين مراتك. اوعى. ربنا على فكره قال لك طيع اهلك، وحط كمان طاعتهم بعديه، بس الا في الطلاق. لو مراتك كويسه وبتصونك اوعى تطلق. المشاكل هتحل. الناس الكبيره في يوم من الايام ربنا يديهم الصحه ويبارك فيهم وكل حاجه، بس هم مش باين لك. في الاخر هتترمي انت. اوعى تستخدم قوتك على ابنك وبنتك. يعني ايه قوتك على ابنك وبنتك؟ انت دلوقتي المفروض انت السند ليهم وتشيلهم في ضعفهم وهم لسه اطفال. هيجي وقت، وانا شفت ده بعيني في ناس، ده الاب كبر بعد سنين كبيره في الطلاق، كبر وبقى هو اللي محتاجهم، يجري عليهم، بيترمي في عز ضعفه. فانت دلوقتي في قوتك وابنك ضعيف، شيله. ولا انت عايز تترمي انت كمان لما تكبر؟ هيجي يرميك، هيقول وانا شفت منه ايه. واوعى تفتكر ان الفلوس هتعوضه، تقول ما انا كنت بس بدفع له وبسوي له وباخده في اليومين 3 افسحه. الطفل مش عايز ده. انت لما هتقعد مع ابنك لما يكبر كده، لو انت لسه مطلق وابنك نونو، يجي يقول لك ايه يا بابا تعالى العب معايا. هو ده بالنسبه له كل حاجه. وجودك في البيت جنبه سند. لما يعيا ويسخن في البيت ويلاقيك انت جنبه بتعمل له كمادات مع مامته ولا حاجه، لما يشوفك بتجري عليه وبتروح لدكتور في اي عيا، لما حد يعمل له مشكله في المدرسه وتجري تحلها له، ده امان. العيل عنده حته الرعب، لسه طفل ما عندوش قوه ولا عنده اراده ولا عنده اي دفاع عن النفس غير انت اللي بالنسبه له سند وظهره اللي تحميه من اي حاجه تخوفه. لما يجي بس يخاف ان شاء الله. اتفرج على ابنك لما يبقى ماشي في ايدك وتعدي عربيه، يجي في حضنك كده في رجلك وهو صغير ويحضن رجلك كده، بابا انا خايف عشان خاطر مش عارف خايف يعدي الشارع، هتفهم يعني ايه ان ابنك انت بالنسبه له كل حاجه، عشان تيجي في اخر المطاف ترميه. فكر في ده كويس. انت لسه ابنك طفل بيرضع، انت ما تعرفش ايه اللي بعد كده. ابني نفسك وابني اللي يسندك عشان بكره، وضحي عشانه، عشان بكره ابنك يضحي عشانك لما تقع. انت مش دايم ولا صحتك دايما، والسنين بتجري. هتبص في الاخر تلاقي ابنك اللي انت وقفت جنبه وربيته وسندته هيجي يقف جنبك ويسندك. ولما لما يأثر معاك بكل قوة تقدر تكلمه، انا شلتك ورعيتك، تيجي تقف جنبي. اما تيجي ترميه هيرميك لما تكبر. ومهما جيت بعد ما تكبر تقول طب عوضه، ايه اللي هيعوضه؟ عمره ما هينسى كل الظروف والحاجات الصعبة اللي اتعرض لها وهو كان صغير ولا حول به ولا قوة، وكان محتاجك فيها وما كنتش موجود.
فيا ريت نركز في الموضوع ده وزي ما قلت اول نقطة نأجل فكرة الخلفة لو احنا لسه مقبلين سنة سنتين لحد ما نشوف بعض ويبقى في خسائر. خلفنا ما نطلقش تماما لا على الاقل 5 6 سنين. طلقنا ما نتجوزش على الاقل برضو 5 6 سنين لحد ما تشوف وضعك، يمكن ترجع لمراتك وربنا ييسر الحال وابنك يعيش في وسطك. صباحكم زي العسل، ويا ريت تفكروا في كلامي ده كويس، وادعموني بقى بلايك وسبسكرايب والاشتراك في القناه. وصباح الفل في يوميات محمد وآلاء. صباحكم زي العسل.